مشتاق، هذا نفسه الضلع اللي برا؟ حبيبي، اي نفسه. عاد هي فرشه اشتغله؟ اي هي فرشه. لو هاي بيدك يعني ضربه احلى. والله هاي ضربتها احلى، يعني صغيرة، يقولون تكون صغيرة تكون ونص. سيطر على الضلع اكثر. هاي 2.5، هاي 2.5 انجي ونص. دا تشوف مثل اول ما نزلت، تذكرون الفابيانو؟ العالم شلون تشتغل اكسات؟ طبعا هنا وياك، بس مثلا مو اشتغلت هيك بعدين ترجع له بدون ما تخلي ايدك على الناشف، ترجع تضربه اكسات. تضربه اكسات على الماشي، يعني ما يحتاج انه تلح عليه او شيء. اللي هنا okay، بعدين تجيب الاسفنجه، اسفنجه يابسة. ها كلها يعني ما نشتغل شفتها؟ وياك. كل ما تشتغل. بس مجرد هيك يعني ثبت، تشوف ال base ماله. هذا ال finish ماله. استاذ هذا وياك ما يصير راس طريقه؟ اذا لونت ال base مالك، الاساس مالك.